عسلامة، ان شاء الله تكونوا الناس الكل بخير. رجعت لكم اليوم باش نشارك معاكم التحضيرات متاع عيد ميلاد غالي. عمل 3 سنين، ان شاء الله يا ربي يفضلوا. الحقيقة كنت ناوية نعمل anniversaire كبير شوية، نجيب له صحابه ونعمل له thème هكايا d'anniversaire وكل. ما كتبش كل شيء بالكتبة، وبما انه جاي نهار الراحة متاع بوه l'anniversaire، وتعرفوني ديما نهار راحة راجلي نحب نعمل brunch مزيان وكل هكا، قلت علاش ليه ما نعملش brunch d'anniversaire. بديت من الليل، اول حاجة عملت الجاتو وما زينتهاش، خليتها هكاكا. وبعد جيت باش نحضر، عندي زوز صنادق هذوما متاع tout ce qui est هكا des cadeaux، باش نغلف cadeau، باش نعمل حاجة. حاسيلو بديت هكا نلوج شنيا الحاجات اللي باش نعملهم. شريت قبل الساعة، شريت لمبيل في l'argent، عملت كل شيء هكايا كيما تراو في l'argent. ال décor هذا خذيته من اكسيون، حاولت ننسق معناتها هكايا. ما فماش برشا choix الحقيقة في الألوان، فما مش ما فماش، أما هذي أريض حاجة حسيتها تويتي وكل في les couleurs معناتها هكا هاو. بعد قعدت نحارب انا وكل لمبيل. حاسيلو عندي كال ruban اللي ندخل فيه لمبيل هذيك، قعدت دخلت هكي، دخلتهم كل واحدة بجنب الاخرى، وعندي l'accroche متاع المونجيلا، علقتهم في l'accroche متاع هذيك، عليه جات عالية déjà الوردة كريتوها، علقتهم في l'accroche متاع المونجيلا وكها. وقعدت معناتها سهلة راهي، من بعد كي تحطوها يطوعوكم اللمبيل، يطوعوكم باش تعملوا بيهم وردة. وجيت نغلف les cadeaux، اخر حاجة تغليف les cadeaux. هدية في الليل مخر. حسيلو رقدت الناس راقدة وقمت الناس راقدة، ما شبعتش بالنوم هكا. المهم هو يفرح، وحبيت معناتها كي يقوم يلقى، قوم من النوم يلقى معناتها surprise هذيك اللي هو l'anniversaire نتاعو. كملت ومشيت رقدت هكا في الليل مأخر، ومن بعد قمت الصباح بكري، زاد مخي مشخشب، قمت هكاك الصباح بكري، هرب عليا النوم، قلت هكا هاو نبدا. جبت الجاتو اللي عملتها قبل بالليلة، اللي هي gâteau citron. كما قلت لكم ما حاولتش نعمل حاجات نتعب روحي ولا لي normal. بالنسبة لل gâteau citron، قداش من مرة شاركتها معاكم في ال chaîne. اتاو نعطيكم، نحط لكم les liens في ال barre d'infos. وال crème هذه crème mascarpone اللي نعمل بها التيراميسو، زيادة قداش من مرة شاركتها معاكم. تو نحط لكم زيادة les vidéos في ال barre d'infos ونكتب لكم زيادة les ingrédients هكاك باش تجيكم سهلة معناتها. هكا وكيما ريتو زينتها، حبيت نعمل معناتها gâteau simple على الاخر. وبالنسبة لل sirop، عندي coulis متاع فريز، نعملو كيما المعجون راني هنا ونرحيه، معناتها كيما المعجون نرحيه، هذيك هو ال coulis de fraises نتاعي. كي تحبوا معناتها تنجموا تعملوا معجون. زدتوا الحليب وسقيت بيه، خديت مغرفة صغيرة وزدتوا الحليب وسقيت بيه، واللي ريتوني حطيته في الوسط هذيك هو زاد ال coulis متاع الفريز. وهذه هي الجاتو، ما زدتها حتى شيء، حبيتها هكاكا simple باش يتصور بها. وبما انه brunch، قلت نعمل هذيك cheese board كالعادة تزين الطاولة، و en plus معناتها بنينة. كالعادة نبدا نقص الغلة متاعي، نحضرها باللي عندي، juste نحب حاجات معناتها تبدا الوانها مزيانه. اخترت l'orange والكيوي، استعملت كعبة orange وكعبة كيوي هكا. وكيما نقول لكم ديما، cheese board الحاجة اللي فيها باهي ما تستحقش معناتها quantité كبيرة متاع des ingrédients، كل حاجة شوية شوية تتعبى وتجي مزيانة. والغلة الأخرى اللي أنا نحبها برشا، تزين برشا وبنينة، اللي هي les fruits rouges، ال fraise، ال framboise، ال myrtille. المشكلة فيهم في ساعة يفسدوا. انا اش نعمل؟ ديما كي نشري نحط كي شوية في ال congélateur. الحقيقة كي يتجبدوا ما يبداوش معناتها شادين رواحهم كيما هما frais، يذبلوا شوية وكل، اما في المنظر يقعدوا هكا quand même شوية معناتها باينين هكا. هاو كيما ريتوني هوني معناتها جبدت عندي في ال congélateur، جبدت كيما ريتو quantité صغيرة زاد هذيا باش نزين بها الطاولة الكل، الطرف هذيك نتاع les fruits rouges. ومن بعد جبت كل شيء بحذية باش كي نبدا نزين البلاتو متاعي يبدا كل شيء مقابلني. بالنسبة les fromages ما شريتش معناتها حاجة بالذمه، معناتها يجيب لي ساعات راجلي كي فروماج ونخليه. استعملت الكامونبير. الحقيقة مش ناس الكل تحبوا الكامونبير خاطر قوي، معناتها ريحته قويه، mais ال goût متاعو بنين. انا الحق يعجبنا الكامونبير. وجاب لي ال chèvre، يعرفني خاطر نحب ال chèvre، وال carré. ال carré في ال goût ما يبعدش برشا راهو على الكامونبير، في ال texture كيف كيف، وفي ال goût زادا ما يبعدش برشا برشا. نخليكم مع الطريقة كيفاش زينتو ونرجعوا من بعد. وفي اللحظة هذه قام غالي كهو يلزمني نقص على كل شيء ونمشي ونعملوا surprise. خليكم مع ال réaction تاع غالي. Des cadeaux. شنو ما كاتوس؟ Cadeau d'anniversaire, hein؟ وشنو هي اخ؟ Trois. Et trois. شنو هي trois هذيك؟ شنو هي؟ C'est l'anniversaire de qui؟ اي تاع شكون l'anniversaire؟ Trois, deux. تاع شكون l'anniversaire؟ ها؟ تاع شكون l'anniversaire؟ Des ballons. Des ballons, اي؟ Et gâteau. Et gâteau, اي هاك عرفتهم الكل. فهمت شي حاجة؟ هاي برا حلي cadeau برا. Oh, wow. شنو؟ Des picolures. Joyeux anniversaire Ali. كيما ريتو هذيك كانت الاجواء وال réaction متاع غالي. بعدها زيت بدلت له دبشو وعملنا تصاور متاع باش يقعدوا لنا souvenir وكهو. بعد غنينا له joyeux anniversaire ورجعت للكوجينه نكمل في فطور الصباح. وبالنسبة لفطور الصباح كيما ريتو راني ما تعبتش روحي، كل شيء حاضر حطيته وكهو، à part خبزة الجاتو اللي هي déjà ما تعبتنيش على خاطرها ساهله معناتها وكهو. نخليكم مع تحضير الطاولة ونرجعوا بعد. وهذه كانت طاولة الفطور متاعنا متاع l'anniversaire متاع غالي. والجاتو كيما ريتو زينتها شوية، ما عجبتنيش الحق فوق الطاولة كيكا بيضة ما فيها حتى شيء. وكهو الحمد لله يا ربي. ان شاء الله يكون فيديو عجبكم، ان شاء الله تكون الطاولة عجبتكم وال anniversaire، وان شاء الله يا ربي يفضلوا ويعطيه الوقت الطيب، وان شاء الله من الذرية الصالحة، وان شاء الله ربي يفضل لكم صغاركم الكل، ويا ربي ان شاء الله يرزق الناس الكل، امين يا رب. وكهو هكا كان الفيديو متاعنا اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم، نخليكم في امان الله وبالسلامة.